Concentrée. هكا راني concentrée. اسمحوا لي. كما قالت زميلتي. مازال كيما قالت. هذه قصر. انا كما قالت زميلتي، تفضلي، l'honneur aux femmes، nos femmes d'abord، les femmes d'abord. Les femmes d'abord. والله يعني التجربة تاعي كانت تجربة رائعة لأول مرة مع المخرج أسامة قبي، كانت مختلفة بطبيعة الحال على يعني التجارب اللي قمت بهم من قبل. دور اللي قمت به اللي هو فاتن كان دور يعني مختلف، صعيب شوية، ولكن طبعا مع تحت إدارة المخرج قدرنا يعني نخرجوا le maximum من هذا le rôle، وان شاء الله يكون عجب الجمهور وهذه. كما قالت زميلتي. مازال كيما قالت. هذه قصر. يعني انا فيما يخص دار الفشوش، درنا هذا الموسم الثاني، وين الحمد لله الموسم الاول كان عجب الجمهور الكريم، الموسم الثاني كذلك. C'est vrai que الدور تاع الحلو تبدل، ما راهش ماشي كيما في saison 1، لكن يعني انا تشرفت et ça m'a fait plaisir وفرحت انه كذلك la saison 2 عجبت الشعب الجزائري، ونتمناو يكون الجديد وربي يحفظكم. وكي نكون نهضر شوفي الكاميرا. اسمح لي. صح. شكراً، صح، شكرا. لما احنا je sais pas احنا واش؟ حنا les Algériens. Les Algériens ديما لاباس، صح.